خلاص هذا ما عندي اشوف هذا برا والله واحد ايوه अब वीडियो جيب ريالين 50 ريالين ونص قبل حلقة زين وانت برايس زياده؟ ها برايس زياده؟ برايس مو برايس برايس صالونه لا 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 بس صالونة 100 بيس है كاستمر زياده عالم ولا نظام؟ عالم لا لا هذا ريستورانت لا لا ما رسمي هذا مش علم سنس بنغالي لا إيه. كل وقت ما شاء الله موجود كاستمر ايوه موجود بس 50 واحد شيء 50 بس الله واحد فرسل سمسم هذا 100 بيس है ما في طيب بجت 200 200 شوية ساقط 100 بيس है هذا فول बराबर 200 كيف ما رسل خلاص ما في بجت بسم الله جيب ريالين. جيب يا بس جيب يا باك انت اعطاني شيء ولا اعطاني ما مشكلة جيب باك شكرا يا حبيبي ধন্যবাদ হ্যাঁ বাঙালি ريالي كم ناسو বাঙালি লা মামি কেমন আছো বাঙালি খবর বলো